زول في الاول مرحبا يسون. اون طونك سيبورتور لا جي اس كا خلا يدنا مليح مليح. الا كان بوزي كاين لي كيستيون الا ريالمون الا كنسعوا لي ريبونس باسكو دوبوي ديبي دو سيزون يا غيني دوبوي شونجمون داخل الكونسي دادمينستراسيون تاع لا جي اس كا. Ça va de pire en pire en pire en pire. أقلا نتقز نقز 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 نقز. Donc خلال الغاشي ديفرون دوموندي دي سوليسيون. لا سوليسيون تبانو كنهضر ذا شوت. مي نتولي يا اون غير دي كلون نزرات دوبي تري لونطون ثلا سورتو دي تربع لا جي اس كا. بايا يور دي ثلا عندنا نظن مي سورتو داخل الكلوب باكيني. Et donc, la نسقسي كرا سقسيين باسكو يظل لي j'avais prévu d'hadra في شغل Guinée, mais je pense à Guinée c'est le meilleur moment parce que faut jamais réagir à chaud في الشغل سواء ما درا voilà d'une manière footballistique وين زعما ما كفو الماتش ندي بريفي تو مي لا رياكسيون توجور تيلي ما تيلي بيان بوزي الزريضه سواليضه كايني قلان تيزمي هذا تهضر دونك تسوترات لا كيما تابوني مال لاشين حاجه تم زوالوث فغير كدا رياجير في لا فيديو ياكيني دا رياجير في ليميسيون عندها ديفر شلو لك عزيز خيال une émission sur internet sur YouTube partout ما استفهم donc الحاجه تم زوالوث je vais pas كيني je ne tire pas في الغاشي كان كيكي gratuitement. Je vais pas le faire ما تيري غاف باسكو خلا يدي قارن journaliste ني qu'est-ce que tu penses de lui, qu'est-ce que tu penses je vais pas faire de réponse sur la Guinée parce que ce que je pense du métier de journaliste يتمورثن الجزائر نفسي دير لي il y a des milliers de journalistes qui font honte à la profession du journalisme comme dans d'autres métiers ماشي سوا journaliste ما تعرض الطبيب تعرض سي ان نيفو اركايك اي ديسوفون دونك ونسفسا دارا ماشي قارن ونسفسا دارا والو وقتنا بور كومونتي بور رياجير sur un journaliste qui a une intervention qui est penché à une direction à une autre de الوقت يجوجي نم كاين يجوجي les actionnaires qui ont abandonné leur poste نم كاين يجوجي وذاك qui ont trahi la confiance des supporters. C'est le temps qui va les juger et الوقت toujours دونيس الدواري على فان كل يوم ندخل الحساب فيسا دي زار اسك الصوافيك خدم نادر كتب ماشي نكون في جوجين مي ماد نغال في لي ديكلاراسيون نشلو لك عزيز خيال جو بونس يظلي de l'émission Guinée il y a un passage qui est assez démonstratif dans la situation de la GSK et qui prouve que le club il est pris en otage. C'est que voilà la tentative ني قدران شحال ويا كيني قدران en 2019 la tentative نادي يخشم عزيز خيال en tant qu'actionnaire il a été refusé alors que la demande سوا خدم parce que la demande سوا خدم et elle a été même montrée par عزيز خيال alors que كنا زراب باللي طار لونطون زراب باللي la demande وساني الشريف ملا اللي قال البريزيدون دو كونسيل دادمينستراسيون نتي خمم لا دوموند داكين زراي خميت باسكو سيت شريف ملا دون اون ايميسيون على بي ار تي في il a déclaré sur la Guinée donc la demande est existée donc when ils refusent c'est toujours les mêmes personnes qui refusent parce que c'est les actionnaires. Il faut savoir même chez les Nathid on le sait tous il y a deux catégories les actionnaires de la GSK comme dans tous les clubs الناد les problèmes يقلني الناد سي فوتوكوبي لي بروبليم يقلني لا جي اس كا اون بير باسكو نوثني الشركه نوث سواره يا نوث تنوزاره السياسه اجمع دوك يسعى داخل نقدري من تفضل الكلوب بني يخدم واحد 500 مليون با انت دي دوموندي 10 مليار باش هادي يزنز لي زاكسيون ينس ما زداون 20 مليار نادي ريفوزي تما وما نبيعش وما نمدش وما نديرش كذا كي شغل مسمار معليش لانس دو كاتيجوري لي زاكسيونير ثم زواروث سي لاكسيونير كي ديريجتونا اوليش دواليسيك تاعتين موغيني يا دو تروا زاكسيونير قال انا كي قلت ربعت الله جياسكا سدوث السياسه داخل et il y a l'autre catégorie c'est des actionnaires qui disent oui
فوالا عيني دلان ما الناس نبدا ديني منو ديني منو ما الناس ديني مويا ديني موي. دونك ديجا لو ريفوني l'intégration réelle qui a quand même proposé ديك 75 milliards c'est quand même un chiffre مقر مليح مليح. كثورة لا جياسكا ساعات دات بيان سور مي نتولي راه ناديه سنه ديال 75 مليار كثورة ولاش نزراوك. دونك اش نبغى نبغى الحاجات مزواروث لان غادي دا شحال ويا كيني سي كو يورا بيرسونا ديالسن ديال غاري منيس داخل لا جياسكا يورا بيرسون ديالسن ديال غاري منيس هكاكي سوا سوسيتي ايطاتيك سوا سوسيتي بريفي سوا ان سامبل كونتريبيابل ولا شوا ديالسن ديال غاري منيس كان هكاكي. لا سوليسيون ثفان لا سوليسيون سي ان اوغمونتي الكابيتال ان انتيغريت دي نوفو مومبر هكاكي كم لي بيرسون هكيني يقهدرنس لي شيفر كوميم باسكو ديسكن دينا بلي دياوي دستال سون شميتار داخل خم لوغمونطاسيون دي كابيتال انتيغراسيون الغاشي كيني كم لانوياض ماشي سي بور سا شي كيني الدنيا وكنا تصاوضوا يضروا لوغمونطاسيون دو كابيتال خلال الغاشي ديفينن اكسعان اولا سن يكزمرنا ضفون جياسكا تكشمنا العاونن هاد رفدن الكلوب باكيني مي طونك اتقيم كان قال لي زاكسيونير كيني لا ميرد مودنا الفرانك وكيني ذا المال لا جياسكا وكيني يسورون لو طون فالي جوجي ليستوار نو باردون با ليستوار نو باردون با ينو كيخدمنا وكي تربع لا جياسكا ومازال تهودون ذيكس جامي هاد خلصن اينو زمرنا خلصن اينو زمرنا خلصن زعما كي خلصن قد فيني سوليسيون ابرين كيني ولكن هاد السقسي انت قال جعفر يتمولود بريزيدون دو سياسا انداس وقبل ديغالب اديس النوفو كونسيل دادمينستراسيون كيني وقبل يشوف الدل وقبل مي خدم لي ديكلاراسيون اشو غادي يقار توجور لا جياسكا الي ديريجي دون مانيير اماتور لوفرتور دو كابيتال خدمان كيني لوغمونطاسيون تي هنا تخدم كون نزرا ولا شي راه يخدم نزراك بلي ولا شي شي راه يخدم مي كومام ابري الديبار كريم زينود نتبينا لك يوغال ولاد نتا يتعلم لا ميم ابيتود بون كيف لو بريزيدون دو كونسيل دادمينستراسيون شحال يقول ولا راه نزرا رندات لان كيهلو كيزدي ربي شفا مي كومام يقديني كي لو ريسبونسابل اكطويل ديال الكلوب مي جعفر يتمولود لو سيلونس كيني يدي يخلق باسكو تاسو سميه كيني دون اون بيريود انداز نتاعو لو بروتاغونيست نتاعو السباوك بوين يطرنا كثوري تربح لا جياسكا باسكو كلش تنكفاسنيس ماشي ديال ريشان ماشي ويهين ماشي لاكسيونيرين ماشي ذنتا اذ ميد باباها من زمادنيني باسكو نتا نتيكس عن لي كلي نتيكس ما يخدم لوغمونطاسيون دي كابيتال نتيكس ما يخدم لوفرتور دي كابيتال نتيكس ما يخدم الشوارع باسكو نتي لاكسيونير ماجوريتير مي نكوني نزرا شحال ويا كيني نزرا باللي صايتي كاد نصي داخل بوينات داخل السياسه باش السياسه يقيم اكسيونير ماجوريتير مالغري تو بور ان شيفر دو 68 مليار نا دو 40 مليار نا اسكو السياسه يمدد 40 مليار ديال لا جياسكا جو نو بونس با لو سياسه ضلو كويكي كان سي تو يا يان دوتر دونك je vois pas كيني ذا شو ديمود اكينو مزيت اكسيونير ماجوريتير اكينو يا رساله دريمن اكينو يا نوكي يتجاوي لا درني دريمن دونك ايش تاكينيوك لو بروميير ريسبونسابل فين يطرون داخل الكلوب فوا فينا يضرون باسكو كثورا قلنا ند دو بير ان بير و سافا ساغرافي اكثر دونك ثورا كوني اون تير لا سونيت دالارم بور لا 27 فوا اتيري لاسومبلي جينيرال ديال الحون يا لاسومبلي جينيرال ديال الحون نسارم دفا لوغمونطاسيون دي كابيتال دو لوردر دو جور وتتفغار بيلون لي بيان لوديت نخم لوديت 2018 2021 ça sert à quoi ça sert à rien du tout كاين الحوايج تورا اون سوليسيون فينونسيير لوديت تنخدم ابري لوديت تخدم ماشي كشات يخدم كش تسعيد اون فونكسيون تلا اون فونكسيون ينيك داخل لاكيني تسعيد يخدم ميك
l'audit comme tu rencontres des gens في راه تخدم نساوي تخدمني 2010 وتخدمنا لي 2018 ما تخلص موكو ما جيهاش كيقاب elle appartient à quoi les supporters ماشي السنه ثلاثه مدنا لي ديسيدنيس قد ديباسي لي طايقيني دونك نسالم l'Assemblée générale advante les prérogatives كاينين même si ما ردو غالعاو كاينين ثورة عيني دنا كثورة ذا كايني نعطي دون مانيير لوجيك مي ما راهو غالغا داخل المخيو امشي زريغ بلي الناس انت شحال ويا كاين الناس لوفرتور دو كابيتال يطارو يرا l'augmentation du capital يطارو يرا je pense l'unique solution c'est que باش هذا نتشغل il faut un abandon général نلغاشي كيلا اون بلاص لكن ثيدني شحال ويا كيني وكيني ما ولا نزمرنا راه يانون توالي بلو زمرنا راه يانون زرا بلو زمرنا راه اخويا رفد ثيفاس ننون انا خدمت لي بيلو انا خدمت لوغمونطاسيون دو كابيتال انا خدمت لوفرتور دو كابيتال او نسمح كلشي فكرت كان جياس جتا جياس كاي طرونكيل وثوكرو وثتشيل اكن نسمح المهم روحتو نهايا يكون نهايا مليح نقول مثلا نغير لي كلوب كنا غنا تالين عندي بروبليم معليش نكون توجور لا ميم هيستوار توجور لي ميم بيرسون توجور لي ميم جون كي اون ديتيرمين الكلوب مازال يدير مازال هضر نسيسما ما كننسن ذا الوارث نسن ماشي ذا الوارث نسن وسمي يدي توكشم سي اس اي يوغال ماجوريتير داخل الكلوب كايني سي دو بير اون بير توجور ونقعد نديسباري اش كاينين وقعد نغلي سوغال دلي دينا نلعب في المانتيان سيتي اون شوز كو دوبي 3 زون لا نتخمم انا ويكوب دافريك تانو غالدا نلعب في المانتيان اون فا جوي في المانتيان ما كما داك نلعب في اللاس 4 ري غاديين ولا ري زمر نغلي دونك روح تروح ميدانيتو ذاك زمر غادي كاين فوالا اونيكمون باش نرياجي في شغل انا كو ذا لونسيان ابيلي جعفر مولود يعني فاند هضر دي ناض الحاجه كيكي فاند assumez tes responsabilités, assumez vos responsabilités. Smith Doucin, néonite, assumez vos responsabilités. J'ai ce que là on qui les Smith Doucin. Tout là on multiprise. On multicrise. Donc assumez vos responsabilités. C'est merci.